هو النداء الذي لا يشبهه أي نداء، الأمر الإلهي الذي يتردد صداه منذ 14 قرناً. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. حينها تنحني الغرائز أمام الأوامر وتصمت الشهوات ليتكلم الإيمان. هل تأملت يوماً في عظمة هذا التشريع؟ كيف يجمع الله أمة تفرقت بها السبل على قلب رجل واحد في لحظة واحدة خلف إمام واحد؟ نحن لا نصوم لكي نعذب أجسادنا، بل نحرر أرواحنا من قيود الطين ونرتقي بها إلى أعلى المراتب. في هذه الحلقة سنكتشف كيف يحول رمضان المجتمع المسلم إلى جسد واحد. إذا مرض له عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. سنرى كيف ينتزع الدين جذور الأنانية من صدورنا ويغرس مكانها قيم العطاء والجود. استعدوا لكي نبحر في أعمق أعظم مدرسة تربوية عرفها البشر، رحلة البحث عن التقوى في أبهى صورها. تفتيت الأنانية، حيث يذوب الفرد في الأمة. في عالمنا اليوم الذي يقدس كلمة أنا، يأتي رمضان ليقول نحن. الصيام ليس مجرد اختبار للتحمل، بل هو عملية هدم منظمة للأنانية المختبئة في أعماقنا. عندما تجوع وأنت تمتلك الطعام، فأنت تكسر كبرياء النفس التي تظن أنها تملك كل شيء. تأملوا في هذا المشهد الرباني، ملك ووزير وعامل وفقير يجوعون معاً ويفطرون معاً. هنا تذوب الفوارق الطبقية التي صنعتها المادة وتتجلى وحدة العقيدة. الدين هنا يربي فينا الذكاء الإيماني، أن تشعر بقرصة الجوع في بطنك فتتذكر أخاك الذي يبيت جائعاً طوال السنة. رمضان يحل الشفقة بمجرد شعورك إلى فعل وعطاء. هذا هو اقتصاد النور الذي أسسه الإسلام. في رمضان يخرج المسلم من سجن نفسه ليصبح غيثاً أينما وقع نفع. نحن لا نعطي الفائض عنا، بل نتقاسم الموجود حباً في الله. هنا تتحطم القيمة المسيئة المتمثلة في الأثرة وتولد قيمة الإيثار. فالمؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه البعض. بقوله صلى الله عليه وسلم: ما آمن بي من بات شبعاناً وجاره جائع بجانبه وهو يعلم. هل رأيت حضارة في التاريخ استطاعت أن توحد القلوب بمثل هذا الانضباط والحب؟ إنه تدريب على التقوى وصناعة لإنسان يحب لأخيه ما يحبه لنفسه. لجام التقوى: تطهير المجتمع من سموم الأخلاق. الصيام ليس قيداً على الجسد، بل هو لجام للروح. لقد وضع الإسلام قانوناً أخلاقياً صارماً في رمضان، فإن سبه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. هنا تظهر عظمة الدين. هنا يتحول الجوع إلى قوة كبح نفسية تمنع المؤمن للانحدار إلى مستنقع الغضب أو رد الإساءة بمثلها. تخيل مجتمعاً يقرر في وقت واحد التوقف عن الغيبة والنميمة والشقاق. رمضان هو المصفاة السنوية التي تنقي مجتمعاتنا من الفتن. عندما تصوم جوارحك قبل بطنك، فإنك تحمي السلم الاجتماعي وتبني جسوراً من الثقة والوقار. نحن هنا نواجه أقبح القيم المسيئة، فتنة اللسان، ونستبدلها بذكر الله والكلمة الطيبة. هذا هو الجهاد الأكبر، جهاد النفس عن الهوى. في كل كلمة طيبة تخرج من فم صائم، وفي كل عفو يصدر من قلب محتسب، تتجلى حقيقة الصيام. الدين لا يريد منك أن تترك طعامك فقط، بل يريدك أن تترك كل ما يؤذي عباد الله. إنها صناعة الإنسان الرباني الذي يسلم الناس من لسانه ويده. بقوله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ليضع طعامه وشرابه. فهل أدركنا الآن لماذا رمضان شهر التغيير؟
الحقيقي إنه ليس مجرد وقت للعبادة، بل هو ثورة شاملة على الأخلاق والدنيئة والارتقاء إلى كمال الإيمان. فرحة لا تنتهي إلا بشروق الروح بالتقوى. ومع رحيل كل شمس من يوم رمضان لا يرحل التعب، بل تولد فرحة لا يذوقها إلا من ذاق مرارة الجوع لله. هي الفرحة التي بشرنا بها الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة بفطره وفرحة للقاء ربه. فرحة الانتصار على النفس وفرحة القبول من الخالق. في الختام تذكر أن رمضان ليس مجرد 30 يوماً في التقويم، بل هو ميثاق نور تأخذه على نفسك لتمضي به بقية العام. لقد حطم أصنام الأنانية وألجمت لسانك بالتقوى ووصلت من قطع من رحمك، فلا تترك هذا النور ينطفئ برحيل الشهر. نحن أمة صاغها الصيام وهذبها القرآن وجمعها حب الرحمن، فكن أنت التغيير الذي تنشده، واحمل روح رمضان في قلبك أينما كنت. رمضان ليس نهاية الرحلة، بل هو البداية لكي نكون ما أراده الله، خير أمة أخرجت للناس. شكرا لكم لمرافقتنا في هذه الرحلة الإيمانية. إذا شعرت أن هذه الحلقة مست قلبك، شاركها لتكون صدقة جارية، وأخبرنا بالتعليقات ما هي القيمة الإيمانية التي عاهدت الله التمسك بها بعد رمضان. نلقاكم في الحلقة القادمة لنكمل مسيرة النور. وبهذا وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسوا أن تتركوا لنا رأيكم في التعليقات، والإعجاب بالفيديو، والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصل لكم كل جديد. نراكم في الفيديو القادم.